بالنسبة في حال هاد les finales تقدر ما تعاودش تلعبهم في حياتك، يعني خاصك تاخذ ال plaisir فيهم، خاصك تدخل تقاتل وتفكر باللي راه موراك الشعب المغربي اللي مآمن بكم، ومن النهار الاول من هزينا هذه المسؤوليه والا عرفنا قادين بها، يعني غنعطيو اللي عندنا واللي في جهدنا ان شاء الله باش نفرحوا الشعب المغربي ووالدينا ان شاء الله. هو اللي نقدر نقول finale كيتلعب على جزئيات صغار، الاستعدادات كتمر في اجواء عائليه، خروج مع بعضياتنا، عارفين اللي كيدخل كيقضي الغرض، حنا عائله وحده. وبالنسبه لل stress ما كاينش شي stress حيت عارفين مورانا شعب كبير وقادرين على هادشي، قادرين نديروها باش ان شاء الله نفرحوهم ونفرحوهم. وكنبغي نشكر سيدنا جلالة الملك نصره الله، والله يشافيه من هذا المنبر ويخليه لينا، بغينا نفرحوه تا هو ان شاء الله. المغرب.